عشقت صح، عشقت صح، عشقت بس اعتقد غلطان، بس هذا اعتقاد وابد مو صح كلامي. الموت الموت، شنو الموت؟ خلينا اموت بس لا اشوف الاحبة تروح للغير، لان كلمة احبك الها بس صارت، ولو من صدق راح اموت ما قلها للغير. يا من تسمعون كلماتي وياكم، عندي فد موضوع جاي اواجه مشكلة ومنكم رايد التفسير. الباطل، اذا على الباطل انا خله انسحب، واذا حق وياي اكمل واللي يصير يصير. حبيت وحدة من الطرف والروح هامت والقلب قام يغير، والروح هامت والقلب قام يغير. حلوة وحيل حبابة وفقيرة، واللي حبها صح مو حلو بس هم فقير. ما طول السالفة عليكم، تراهمنا وتصارحنا، تعاهدنا بلا مصير. قابل بيها مهما تكون، ما دور جمال. رضت بي لو اقعد بنص شارع على حير. ما ضميت، سولفت وسالفت للناس، ما ضميت سالفتي وسولفت للناس، لان يعجبني حيل هواي حب المشاهير. دخلت بموضوعي كل الكبار، ودخلت بموضوعي كل الكبار، لان ذو عقل وبهالدنيا كل شي يصير ما يصير. سولفت للمسيطر عليها وللكبير، وفكرت مرات هم يخون التعبير. سولفت للمسيطر عليها وللكبير، وفكرت مرات هم يخون التعبير. شنو اجرمت قلت لك احبها؟ شنو اجرمت قلت لك احبها؟ لا تستغلني وما ادبر، لا تستغلني وما ادبر، لان فقير. انت زلمه وسبع همين، انت رجال وسبع همين، واجب ليش تظن تشوفني وياها؟ انت رجال وسبع همين، واجهني ليش تضربني؟ واجهني ليش تضربها من تشوفني وياها؟ وقف قبال واسألني ابن الحلال شبيك بس تركض وراها؟ اوقف قبال واسألني يا ابن الحلال شبيك بس تركض وراها؟ شوف ايش راح اقول لك من جواب، وشوف ايش راح اقول لك من جواب. افهم الكلمات وبعقلك فسر بمعناها، افهم الكلمات وبعقلك فسر بمعناها. اضحك عليها؟ رايد افضحها مثلا بين الناس؟ بس اقول لك روحي تفرح حيل بلقاها. يا ابن الناس اللي يحب ما يضحك على الناس، يا ابن الناس اللي يحب ما يضحك على الناس، ومو كل اللي يحب بحبه يتباهى. ترى اللي يشك بالشريف يندم هواي، والاطباع اللي يشك بيها بروحه يلقاها. ترى اللي يشك بالشريف يندم هواي، والاطباع اللي يشك بيها بروحه يلقاها. اذا ما هامك خاطري خلي ينكسر، بس ترى خاطر الله ما عاش اللي كسره. واذا كسرت بخاطر الله بيوم من الايام ينكسر لك الف خاطر وما تقدر تجبره، ينكسر لك الف خاطر وما تقدر تجبره. اذا مقسومة لي بوعد من الله، شو تقول له؟ عفوا يا اله انسالي هالفكرة. اذا مقسومة لي بوعد من الله، شو تقول له؟ عفوا يا اله انسالي هالفكرة. واللي يظلم بشر. واللي يظلم بشر راح تكرهه كل الناس، شما سالف ابد ما ينقبل عذره. واللي يظلم بشر راح تكرهه كل الناس، وشما سالف ابد ما ينقبل عذره، ابد ما ينقبل عذره. مع تحيات الشاعر ياسر الحنين. زورونا.